الناس اللي باغيين يديروا قهوه، يعني مشروع مقهى من الصفر، يعني باغيين يعرفوا الوراق، باغيين يعرفوا شحال غيخصهم ديال الفلوس وكل شيء داك الشيء. حسبوا لينا الثمن 65 مليون. واش انت خدام باريستا مستمتع؟ عاجبك الحال انك انت باريستا؟ خوت، هذا هو المحل الثالث، عنده جوج وجهات. هذا المحل غيورينا المحل كيفاش غيكون 3D. غندخلوا للمحل نشوفوه دابا بالفيديو 3D كيفاش غيكون داكشي. ولكن ملي كنقول لك يدخل لك داك المدخول، يعني خاصني نوريك حتى كيفاش دايره. كاين ما بين تخسر عليه حتى 100 مليون حتى المليار. لا، انا غنعطيكم بالضبط شحال خصكم تخسروا على محلكم. السلام عليكم اخوت، ça va؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في حلقة جديدة في قناتكم رزيق تيوب. واخا وليت كنغيب عليكم بزاف، وانا رجعت لكم وراجع لكم بزاف ديال les vidéos جداد وزوينين ان شاء الله. هذا الفيديو بحال قلتي بغيت نوريكم اشنا هو العمل ديالي باش تعرفوا شنو اللي كيخليني مشغول وما كيخلينيش نحط بزاف ديال les vidéos. اليوم عندنا ثلاثة البلايص او اربعة البلايص اللي خصنا نمشيو ليهم. كاين المحل الاول اللي غنديكم ليه، منها نشوفوا شنو فين وصل داكشي، كي غادا الامور، ومنها تشوفوا نتوما النهار ديالي كيفاش كيدوز. كاين المحل الاول اللي موجود، صافي غنحلوه في اقرب وقت، وهذا غتكونوا déjà شفتوه. كاين المحل الثاني اللي قريب يوجد، غتشوفوه تا هو. كاين المحل الثالث اللي باقي ما موجودش، باقي يلاه غنبداو فيه. شي حاجة مهم، هذا الفيديو غينفعكم بزاف بزاف بزاف، حاولوا تفرجوا فيه كامل. كاينين شي حوايج اللي غنقولهم وسط هذا الفيديو هذا وغينفعوكم، بالخصوص الناس اللي باغيين يديروا قهاوي وبالخصوص les baristas. حاولوا تكملوا هذا الفيديو حتى الاخر، حيت كيف ما قلت لكم غيكونوا شي معلومات اللي غينفعوكم ان شاء الله. خليكم معايا ونبداو دابا الفيديو ديالنا. خوت، دابا حنا وصلنا للقهوة الاولى. دابا غندخلوا نشوفوا الامور كي غادا، فين وصلت اليوم. دابا غن partager معكم تشوفوا القهوة من برا هي الاولى، عاد باش نمشيو ندخلوا لها ون partager معكم من الداخل. خوت، حنا دابا وصلنا عندهم، شوفوا امور كي غادا. معنا هنا كيف ما كتشوفوا السي خالد والسي احمد كيصوبوا ال bâche، الناس هما اللي مكلفين بال bâche. وندخلوا دابا نضربوا دويره في قهوة لداخل، شوفوها كي دايرة وداك الشيء. كيف ما كتشوفوا هنا المحل باقي ما وجدش كامل، باقي يلاه كنوجدوا فيه. دابا جينا اليوم هنا باش نشوفوا الامور كي غادا، فين وصلوا داك الشيء، باش une fois يساليو تحيد هاد الروينه من هنايا، تحيد هادشي من هنايا، صافي نمشيو نجيبوا ال matériel الاخر ديالنا اللي حيت مشينا تقدينا matériel، مشينا شرينا كراسه، مشينا شرينا les tables، حيدنا عندنا ال matériel الكبير كامل، الثلاجات وداك الشيء نوريهم لكم داخل. شرينا بريسا وداك ال matériel الكبير كامل حيدناه. دابا بقى لنا داك ال matériel الصغير. داك ال matériel الصغير ما كنشريوش حتى كنعرفوا شنو غنديروا في الموني، حيت الموني هو باش كنحكموا على ال matériel الصغير شنو غيكون عندنا. هذا ما كان. غنوريكم دابا واحد الناس اللي خصكم تعرفوا عليهم. عندنا معنا هنايا السي انس. السي انس، قول بعدا مرحبا بالناس اللي كيتفرجوا فيك. مرحبا، مرحبا بالناس اللي كيشاهدونا. السي انس هو اللي مكلف بالمحل كامل. يعني كتكون انت باغي دير، من الاخر باش نشرحها لكم بطريقة مبسطه، كتكون باغي دير قهوه، كتجي كتفاهم معاه، كيوريك المحل كيفاش غيكون ملي غيتصاوب. من ناحية ال design، من ناحية ال design، من ناحية علاش كانت واحد l'étude de besoin، كنشوفوا يعني الاحتياجات ديال المحل بصفة عامه، وديك الساعة كنتفقوا على شنو اللي غادي يكون وكنتكلفوا بجميع صافي، يعني client معك كيتكلف هو بكل شيء. كتجي انت كتاخذ المحل جاهز، فاهمين؟ ما تعرف معنا حتى حاجه. مازال السي انس راه مازال غتشوفوه معايا في هذا الفيديو، مازال غتشوفوه، حيت غنمشيو ناخذوا واحد devis ديال واحد المحل اخر. مازال غن partager معكم هذاك المحل اللي باقي خاوي، باقي ما درنا فيه والو. غنمشيو معاه اليوم في العشيه، غنتلاقاو معاه باش يعطينا ال devis. غنوريكم واحد الشخص اخر هنايا، هذا غتشوفوه معايا بزاف، ماشي غير مرة واحدة ولا هذا. معنا السي عبد العالي. اهلا وسهلا. السي عبد العالي هو صاحب المحل هنايا وغينفعكم بزاف. علاش؟ حيت مازال غنديروا معاه ان شاء الله واحد الفيديو ديال الناس اللي باغيين يديروا قهوه، يعني مشروع مقهى من الصفر، يعني باغيين يعرفوا الوراق، باغيين يعرفوا شحال غيخصهم ديال الفلوس وكل شيء داك الشيء. غيدير معنا فيديو السي عبد العالي وغيشرح لكم هذاك الشيء بالتفاصيل باش الناس اللي باغيين يديروا قهوة يعرفوا شنو خاصهم. ان شاء الله، مرحبا بكم. احنا من السي عبد الرزاق، حنا راه الاشارة وقت اللي بغانا حنا موجودين. الله يحفظك. ما نبخلوش عليكم ان شاء الله. الله يحفظك السي عبد العالي. هادشي اللي كاين كيف ما كتشوفوا هنا. ن partager معكم شوية هنا شنو كاين. هادشي اللي كاين. المهم شفنا الامور كي غادا هنايا وداك الشيء. دابا من بعد ما شفنا الامور كي غادا، دابا غنديكم معايا المحل اخر حتى هو تشوفوه ونشوفوا الامور كي غادا، فين وصلات. حيت كيف ما شرحت لكم انا المهمة ديالي هي انه ملي كيساليو هاد الناس ديال الاشغال عاد باش كنبدا انايا. مشينا حيدنا بعدا، كاين في هذا المحل حيدنا matériel كبير، حيدنا كلشي. دابا بقات المهمة ديالنا هي اننا نصوبوا المنيو ديالنا، نوجدوه، نكملوه، نديروا ال shooting ديالنا. كيف ما شرحت لكم انه كنخدموا على التصاور، داكشي يكون professionnel. من بعد ديك الساعة غنشريو matériel صغير، نجيبوا l'équipe، نديروا les formations، صافي ونتوكلوا على الله ان شاء الله. وغن partager معكم كلشي من بعد. خليكم معايا، كملوا الفيديو حتى لاخر دقيقه، حيت مازال جايين شي حوايج اللي غينفعوكم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا. خوت، احنا يلاه وصلنا للقهوة الثانية دابا، ندخل ن partager معكم هاد القهوه. كاينين بزاف الناس اللي غيكونوا شافوها، المهم ما تحلاتش على قبل شي ظروف خاصه، ما داكشي. المهم هي هذه هي القهوه. عندي الساروت، غندخلوا نحلوها، ن partager معكم شي لعيبات لداخل. اليوم ان شاء الله غنصور لكم بزاف ديال les vidéos هنايا، شي فيديوهات جايين زوينين ان شاء الله اللي غيعجبوكم، مفيدين لكم بزاف بزاف. حنا يلاه دخلنا. اليوم كيف ما قلت لكم غنصور لكم بزاف ديال les vidéos اللي غيعجبوكم ان شاء الله. غنصور لكم هنايا فيديوهات اللي زوينين غتستافدوا منهم بزاف بزاف بزاف، حيت كيف ما قلت لكم غن partager معكم اليوم نهار في الخدمة ديالي. وحتى هذه يوتيوب راه كتسمى خدمة ديالي، حتى هي محسوبة من الخدمه. داكشي خاصني نصور لكم اليوم هنايا شي فيديوهات باش تستافدوا منهم وينفعوكم ان شاء الله، ومبقاش نغيب عليكم. غنصور اليوم عندي هنا، حيت كاينين بزاف الفيديوهات اللي خصني غير نهضر فيهم باش نوصل غير معلومات. هذاك الشيء غنصور لكم كاملين هنا تشوفوهم ان شاء الله. كيف ما شفتوا هذا هو المحل الثاني. هذا المحل دابا موجود تقريبا، يعني غنحلوه في اقرب وقت. كان جات شي ظروف كما قلت لكم خاصة اللي خلاتنا ما حليناش المحل هنايا، mais الحمد لله دابا صافي تقادت الامور، كلشي تقاد، دابا غنحلو في اقرب وقت ان شاء الله. هادشي اللي كاين. دابا خصني نجلس باش نهضر معكم شويه، نوصل لكم واحد المعلومات اللي حتى هما يقدروا يكونوا مهمين، فهمتيني، ينفعوكم شوية في حياتكم. انا غنقاد الكاميرا ومن بعد نكمل لكم. دابا كاين واحد المعلومة بغيت نوصل لكم. بزاف ديال الناس، بزاف ديال الدراري كيدويو معايا كيقولوا لي باللي راه انا راه باريستا بحالي بحالك، وانا كتعجبني هذه الهوايه، وانا كتعجبني الباريستا كنموت عليها، وانا هذه هي هوايتي المفضلة وباغي نتالق فيها وباغي ندير وباغي نفعل وباغي هذه. باش نوصل لكم واحد المعلومة الخوت وتفهموها، انا راه باريستا ما هواية ديالي ما حتى شي حاجه، فهمتيني. انا هاد الفيديوهات اللي كنديرهم لكم دابا علاش حطيتهم اصلا؟ حطيتهم انا غنعطيكم واحد الحاجة، المعلومة عمرني ما قلتها اصلا حتى في هذه القناة يوتيوب، عمرني ما قلتها. هذه القناة يوتيوب كنت باغي ندير انا les vlogs، mais كنت واحد الكلمة كنت كنقولها، كنت كنقول انه انا ملي كنت كنتعلم باريستا ما لقيتش شي قناة مغربية اللي كتعلم باريستا زوينه. يعني الباريستا راه ماشي هواية ديالي ولا شي حاجه، باريستا واحد الحاجة دازت صافي فتها نسيتها. غير كيف ما قلت لكم كنحط لكم فيديوهات غير الناس باش يتعلموا، ماشي هواية ديالي، ماشي كنموت عليها، ما عنديش حتى علاقة بها. صافي كدوز مرحلة في الحياة وكدوز، فهمتيني. وحتى نتوما حاولوا مثلا باريستا ما تخليهاش تكون هي الهواية ديالك، صافي باغا تبقى، حيت ماشي شي حاجة اللي غتقدر كيف ما كنقولوا غتعيشك، ولكن ما غتغنيكش، غتبقى ديما خدام. وانا اصلا هذه الفكرة ديال الانسان يبقى ديما خدام عند شي واحد، هذه اصلا فكرة انا ما عاجبانيش، فهمتوا اخوتي؟ بغيت نوصل لكم يعني باريستا ماشي شي حرفه اللي غتغنيك، فهمتيني. بنادم خصو يطلع ال niveau ديالو شويه، يدير محل ديالو، يدير المشروع الاول، يدير المشروع الثاني، المشروع الثالث، يدير بزاف د الحوايج. خدم فيها، خدم، دوز فيها واحد المدة وداك الشيء، تعلم. هذيك الساعة صافي وصلتي لواحد ال niveau، سمعتي واحد شوية البركة، دور، فهمتيني. ما تبقاش غير مقابل. راه ماشي كيف ما قلت لكم، انا راه ماشي هواية ديالي، ماشي كنبغيها. انا راه من 2016 ما عمرني بقيت خدمت باريستا، فهمتيني. يعني كيف ما قلت لكم باش الناس يبدلوا النظرة ديال انه انا راه ملي كندير هاد الفيديوهات راه حيت كنبغي الباريستا ولا لا، لا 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 علاقة لداك الشيء. انا هاد الشيء كنديرهم غير الناس مثلا كاين شي وحدين اللي ما عندهم حتى حرفه في يديهم وباغيين يديروا شي حاجة في حياتهم وداك الشيء، كنوريهم هاد ال domaine هذا باش يتعلموا يدخلوا. مثلا شحال من واحد تفرج فيا كيقول لي خويا انا ما عمرني ما خدمت في هاد ال domaine، ولكن تفرجت فيك وتعلمت بزاف د الحوايج، يعني بزاف د الحوايج تعلمتهم. كنقول ليه ما يمكنش انك تمشي تخدم، غتمشي غدوز شهر واحد تخدم في شي قهوة وقول لهم باغي نتعلم، يعطوك اللي عطاوك ولا ما يعطوك والو، شهر واحد وزيد على داك الشيء اللي تعلمتي من عندي انا، من موراها غتولي تخدم ب salaire، غتولي تخدم ال minimum، ال minimum ما خدمتي بوالو 2500 درهم، هذا هو ال minimum، فهمتيني. يعني ومع ذلك ما عمرني ما كنقول لشي واحد انا حبس تما صافي باريستا هي اللي غتبقى خدام بها. لا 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 خويا، انا ما عمرني ما قلت شي واحد باللي هاد الحرفة هادي ولا هادي راه هوايتي الخاصة وانا كنبغي هاد ال domaine وكنبغي نتفنن. لا صافي، داكشي دوزتو كيف ما قلت لكم، حيت ما كاينش شي حاجة سميتها هواية اللي غتبقى معاك من وانت صغير توصل واحد l'âge وتكبر وانت باقا هذيك هي الهواية ديالك. لا، راه الهوايات كيتبدلوا، الهوايات فهمتيني كتزاد، ما كتبقاش عندك غير هواية وحده. وزيدون واحد القضية باش نديرها لكم في بالكم، الهواية شنو هي؟ الهوايه هي انه واحد الخدمة اللي كنديرها وانا مستمتع، واحد الحاجة اللي كنديرها وانا مستمتع. واش انت خدام باريستا مستمتع؟ عاجبك الحال انك انت باريستا؟ راه تقدر تكون عاجبك الحال وكل شيء، يجا patron يدور لك في الخوا، سير تبقى تقول لي لا عاجباني هذه الهوايه. راه بعض المرات ما كتلقاش معامن، فهمتوا الخوت؟ المهم هادو مواضيع اخرين حتى مرة اخرى ن partager معكم ان شاء الله. دابا غنمشيو للمحل الاخر اللي كيف ما قلت لكم باقي ما فيه والو، ن partager معكم شوية منه حتى هو، ومن بعد نمشيو نشوفوا شنو باقي غاردات خصهم يتقداو ونمشيو نقضيوهم ان شاء الله. خوت، هذا هو المحل الثالث، هذا هو المحل الثالث دابا حنا وصلنا ليه. هذا المحل علاش جيت ليه اليوم؟ جيت ليه باش نوريه لكم تشوفوه. هذا هو المحل اللي غنديروا عليه مازال فيديو من بعد باش نوريكم l'estimation ديال هذا المحل وال devis بشحال غيتقام علينا، باش من تما نتوما نيت تاخذوا فكرة على انه باش تعرفوا المحل شحال كيخصو ديال الفلوس وشنو هما كاع الحوايج اللي كيخصوكم. كيف ما كتشوفوا انا غنحط لكم واحد اللقطات باش تشوفوا المحل قداش هو وتشوفوا العبار ديالو. جيت هنا اليوم لهذا المحل، علاش جيت ليه؟ حيت السيد مول المحل عنده البيرو هنايا الفوق، غنطلع عنده باش نمشيو انا وياه عند داك السيد الاخر اللي قلت لكم باش يعطينا ال devis بشحال يتقام علينا اصلاح، غير الاصلاح ديال المحل بشحال يتقام علينا clé en main. كيف ما كتشوفوا ها هو عنده التيراس من هنايا. المهم هادشي كامل عنده جوج وجهات، عنده جوج وجهات هذا المحل. انا غنحط لكم كلشي في فيديو دابا تشوفوه. كاينه تمايا هذيك السده ديالو، انا نطلع باش ن partager معكم تشوفوها كي دايرة. انا normalement ما كنجي حتى الاخر حتى كيكونوا الناس صلحوا محل ديالهم وقادوه، ولكن هذا السيد شافني تعرف عليا حتى هو غير في يوتيوب هكايا، عيط ليا مشيت عنده وقال لي شوف، قال لي ها المحل ديالي، انا ماشي ولا ال domaine، لا علاقة ليا بال domaine، بغيتك انت تقول لي اول حاجة واش هذا المحل يصلح للخدمة القهوة café restaurant ولا لا. شفنا درنا الدراسة ديالي، عرفت باللي المحل خدام. قال لي واش المحل غيدخل لي هذا المدخول؟ درت دراسة عرفت باللي شحال يدخل لي هذا، قلت لي راه غيدخل لك هذاك المدخول، ولكن ملي كنقول لك يدخل لك هذاك المدخول يعني خاصني نوريك حتى كيفاش ديرها. صافي اتفقنا باللي خصو يجهز المحل هو الاول، تفاهمنا مع الناس. دابا يلاه غنمشيو غنتفاهموا معاهم، دابا نيغوسيو معاهم باش يتوكلوا على الله. عندنا شهرين ديال الخدمة ان شاء الله في هذا المحل هذا باش يوجد المحل، اصلاح ديالو سالي، وديك الساعة نقادوا ال matériel، نشريو matériel، نشريو كاع داكشي اللي خاص ونتوكلوا على الله ان شاء الله في هذا المحل. عقلوا عليه كي داير دابا باش من بعد تشوفوا كي غيولي ان شاء الله. خوت احنا يلا وصلنا دابا عند السي انس اللي شفتو معايا قبيلة، يلا صونينا عليه دابا باش يحلنا ندخلوا عنده البيرو ديالو هنايا يعطينا. ها هو السي انس، السلام عليكم، اللي شفتو معايا قبيلة. دابا غندخلوا باش يعطينا المسائل. الحاج ما كيبغيش يبان في الفيديو، هذاك الشيء علاش ما غنبينوش معانا. دابا ندخلوا ان شاء الله للبيرو ومن بعد نهضر معاكم. الخوت احنا مع السي انس دابا كيف ما قلت لكم غيورينا المحل كيفاش غيكون 3D. غندخلوا للمحل نشوفوه دابا بالفيديو 3D كيفاش غيكون داكشي. في الاخر ديال الى عجبنا داكشي كامل راه مزيان، باتنا شي ملاحظة شي حاجة بحال هكا بحال هكا كنقولوا عليهم كتشونجا ديك الساعة. ومن بعد صافي ملي كنتفقوا على المحل كنتفقوا هذاك الشيء هو اللي غيكون. كنشوفوا ال devis كما كتشوفوا ها هو عندي هنايا، كيعطيونا ال devis exact كل حاجة بشحال الثمن ديالها، كل حاجة شنو غتكون، شحال ديال المدة غيكون فيها الاصلاحات. ياك هادشي اللي كاين سي انس، كلشي كيعطيك المدة clé en main، يعني هذيك المدة كتسالي كتجي كتاخذ فانت سالت كتلقى المحل هو هذاك كيف ما اتفقتوا عليه. دابا غنشوفوا معاهم كيف ما قلت لكم غيورنا 3D، من بعد صافي نيغوسيو الثمن، تفاهمنا في كل شيء. غنسينيو واحد ال contrat بين الحاج مول المحل والشركه، ونعطيهم واحد l'avance ونتوكلوا على الله ان شاء الله. هادشي اللي كاين. هادشي ياك؟ اللي كاين، هادشي اللي كاين. مرحبا. دابا نساليو، كان شي حاجة اخرى نبارطاجيها معكم ان شاء الله. الخوت صراحة صوبوا شي حاجة زوينه، شي حاجة واعرة بزاف بزاف بزاف، شي حاجة احسن من داكشي اللي حنا. انا كنت عطيتهم افكار، يعني المحل عجبني باش نخدموا بواحد الطريقة في شكل. عطيتهم غير من السمية ديال المحل وفهموني هما شنو بغيت. عطيتهم السمية ديال المحل، شنو غنديروا فيه وداك الشيء، فهموني ال décoration اللي بغيت انا كي دايره. صوبوا لنا شي حاجة اللي زوينة وثمن اللي زوين بزاف بزاف. ما قدرش، ما يمكنش ليا نبارطاجي معكم داك الشيء، حيت داك الشيء كيبقى اسرار ديال المحل، داك الشيء ديال الناس ما نقدرش نبارطاجيه عندي. Mais ان شاء الله ملي تيوجد المحل داك الشيء نقدر نعاود نبارطاجي معكم هنايا في la chaîne ديالي ملي يوجد ان شاء الله. وهذا mais غنعطيكم واحد المعلومة اللي فهمتيني تشاورت مع مالي المحل هذا باش قلتها، باش نقدر هذه يعني الناس اللي تفرجوا في هذا الفيديو تقدر تنفعهم. تخيلوا معايا المحل، راكم نتوما شفتوا المحل كي داير، عاودوا رجعوا للقطه وشوفوا المحل قداش شنو هو. المحل فيه 250 متر ما بين la salle ديالو والميزانين السده ديالو الفوق، وما بين التيراسات بجوج، حيت عنده تيراس القدام والتيراس اللور. هادشي كامل الخدمة ديالو حسبوا لينا الثمن 65 مليون 650 الف درهم، يعني الثمن اللي بان حنا مزيان، حيت déjà سولنا قبل وهذاك الشيء وسولنا بطرق اخرين، الناس شيروا علينا، سمعنا شي اثمنه اللي خياليين. واخا فهمتيني هاد الناس الصراحة وراونا شي حاجة اللي غتكون شي حاجة زوينه، خدمة زوينه، المحل غيتخدم شي حاجة haut de gamme كما كنقولوا، والثمن اللي مزيان، الثمن اللي مناسب بنا. هادشي اللي كاين كيف ما قلت لكم، مازال ان شاء الله تسناو عن قريب، عن قريب. الناس اللي مازال ما اشتركوش في القناة ضروري تشتركوا في القناه، حيت عن قريب غندير لكم واحد la vidéo ان شاء الله اللي غنعطيكم فيه معلومات ديال اللي بغى الناس اللي باغيين يديروا قهوة من الصفر. غنعطيكم معلومات على الاوراق، غنعطيكم معلومات ديال مثلا كاينين بزاف الناس اللي دخلوا مثلا غيسمعوا هاد الهضره، غيدخلوا بزاف الفيديوهات في يوتيوب. كونوا متاكدين الهضرة اللي غتسمعوا هو انه ما يمكنش نقول لكم شحال غيتقام عليكم محل، حيت داكشي محدود، كاين ما بين تخسر عليه حتى 100 مليون حتى المليار. لا، انا غنعطيكم بالضبط شحال خصكم تخسروا على محلكم، غنعطيكم عملية حسابيه. الناس اللي شافوا الفيديو ديال المشروع كراء مقهى، دابا غنوريكم هذا عملية حسابيه، هذه زائد هذه تساوي هذه. سالينا، عندك محل غنعطيك واحد الحساب غتمشي عليه، غادي غتعرف محل بشحال غيطلع عليك. هذيك الحساب اللي درتيه ومثلا مشيتي عند الناس باش يخدموا لك وما بغاوش، كاينين الشركة اللي غنعطيكم تواصلوا معاهم، وهذيك الساعة يخدموا لكم بثمن جد جد مناسب وبالثمن اللي غتحسبوه تلقاو ان شاء الله. هادشي اللي كاين. كيبان لي هنا غيسالي الفيديو ديالنا ان شاء الله. شو نهاري كيفاش كيدوز في الخدمة من هنا من هنا من هنا. كاين نهارات عاوتاني اللي كتكون عندي حوايج اخرين، كتكون عندي مثلا matériel غنمشيو نشريو، كل نهار شنو كيكون عندنا. غدا عاوتاني عندنا شي حوايجات اخرين بزاف غنقضيهم، ولكن ان شاء الله صورت لكم بزاف ديال les vidéos جايين غنحطهم لكم. شكرا بزاف بزاف على الناس اللي كيشوفوا الفيديو حتى هاد اللقطة هذه، شكرا بزاف بزاف بزاف. تهلاو في ريوسكم، بارطاجيو الفيديو باش الناس اخرين يستافدوا منه، ديروا like الى عجبكم الفيديو، ونشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. تشاو.